La personnalité تاع هذا الانسان elle mérite mieux parce que يعني déjà le fait اللي كاع الشعب الجزائري يذكر الاسم هذا باحترام وبتقدير كبير، je pense انايا il mérite باش اللاعبين هادو، انا je suis sûr et certain que اللاعبين كاع على بالهم باش المهمة تاعهم، و déjà les 35 ماتش هادو كاع كانوا يلعبوهم بهذا النفس، بالنفس يعني نفس الحرارة ونفس الجهد اللي يحب البلد الجزائر. je pense انايا ماشي هاد les deux matchs اللي راح يخلونا بالك نقولوا باللي ما عندناش فريق، loin de là، au contraire عندنا فريق، والحمد لله اللي جا هذا المدرب اللي انقذ la génération هذه parce que كانت رايحة هكذا هباء منثورا. je pense انا هذا ما هو الفوز، ونتمناو ان شاء الله اللقاء تاع اليوم راح تكون فرجه، ماشي فرجه في اللعب، mais راح تكون فرجه انا جاب ربي في الاهداف، لانه العقم هذا اللي صرالنا ان شاء الله اليوم راح يكون فرحه. ان شاء الله. ونتمناو مهما واش تكون، مهما واش راح يكون، نتمناو الفريق هذايا ما يتهدمش لانه فريق بمعنى الكلمه، ونتمناو الخير ان شاء الله. ان شاء الله.